السلام عليكم. اليوم في شيوة ام وليد راح نديرو المحاجب او المسمن، يعني نفس العجينه، لكن راح نديرها لكم اليوم بطريقه سهله. كاين بزاف اللي ما يحبوش يدلكو او بمعنى الحقيقي يعني ما يعرفوش فاش يدلكو. اليوم راح نعطيكم طريقه سهله باش توجدوا العجين تاع المسمن او تاع المعارك او تاع المحاجب، يعني كلو كيف كيف. راح نحتاجو اذا السميد يكون رطب، ديما ننصحك تخدمي بسميد رطب خاصه للمبتدئات. 2 كيلات تاع سميد رطب، كيله فرينه، الملح والماء. نعاود لك 2 كيلات سميد يكون رطب، كيله فرينه، الملح والماء. اذا ندير السميد، نزيد لهم الفرينه، نخلطهم مليح، الملح عينك ميزانك، يعني بالتقريب مغرفه صغيره. وراح ندير الماء نلم العجينه تاعي. نلمها فقط. إذا راح نلمها فقط راكم تشوفوا. نقول طريقه سهله ان شاء الله راح تستفادوا منها. لموها لازم تكون شاده روحها، ما تكونش مطلوقه. بهذه الطريقه نلمو العجين تاعنا مليح. اذا هنا بعد ما لميتو راح نجو للعمليه المواليه اللي راح نديروها. لازم تشوفوا مليح، تابعوني مليح. اذا راح نحتاج كيس بلاستيكي، كيس بلاستيكي يكون نقي وما يكون سخون. نعاود لك، كيس بلاستيكي يكون نقي وما يكون سخون. اذا واش راح نديرو؟ شوفي مليح معايا. ندخلو هذاك الساشي في الماء سخون، الماء سخون ماشي يغلي، يعني سخون تحمليه. اذا نردو هذاك الساشي به بالماء تاعو ونديرو فيه العجينه لداخل. تبعوا معايا هذه الطريقه ان شاء الله الكل راح ينجح فيها وتعجبكم. هكذا ونخلوه لمده نص ساعه حتى ل 45 دقيقه. اذا ما عندكش الوقت خليه نص ساعه، الا عندك الوقت خليه 45 دقيقه حتى لساعه. نرجعوا ليه فيما بعد ان شاء الله. اذا هنا بعد مرور 45 دقيقه راح نشوفوا العجينه تاعنا كيفاش ولات. نحو الساشي، ها هي العجينه تاعنا، شوفوها شحال طريه. اذا راح نلمها شويه فقط باش نوريها لكم كيفاش ولات، يعني ما استعملتش فيها كامل يدي، ندلكت وحدها. ها شوفوها كيفاش راهي رطبه، شفتوها؟ ها هي العجينه تاعنا واجده، شوفوا حتى راه يدير بنابل. ها راهي ندلكت يعني بدون تعب.
ها هي العجينه تاعنا، خاصه كيكون السميد شباب. الان اذا راح نمروا الطريقه باش نكوروها ونغطيها بالكيس ونخلوها ترتاح. اذا راح نستعمل الزيت، نديرو في السنيوه تاعنا الزيت بهذه الطريقه، راح نعمل كويرات بهذه الطريقه. ها هما راح نزيد باش نوريكم كيفاش تخدموا. هكا كل البنات راح يتعلموا ان شاء الله باذن الله. هاكم شفتوا العجين ما دلكناهش كامل، شفتوا كيفاش جانا. استعينوا دائما بالزيت باش تجيكم الخدمه سهله. اذا انا حنكمل العجينه تاعي كامل، نديرها في السنيوه، ومن بعد كي ديروهم هكا في السنيوه ديروا كامل فوقهم الزيت بهذه الطريقه، ونغطوهم بكيس بلاستيكي ونخلوهم ساعه. يعني الوقت اللي تخدمي فيه التكتوكه تاعك بصل وطماطيش، او ديريهم مسمن او لا واش حبيتي العجينه هذه، ونتلاقاو فيما بعد. اذا هنا العجينه تاعي بعد ما ريحت، نقولكم غطوها في كيس بلاستيكي خلوها تريح. انا خليتها حوالي ساعتين. كنت وجدت بصل وطماطيش، ها هو عادي بصل وطماطيش ملح شويه ثوم وفلفل الكحل، هذا مكان. اذا وجدت المقله تاعي فوق النار وراح نبداو نخدموا باذن الله. ها هي العجينه تاعنا، ها هي نفتحها قدامكم شوفوا شحال طريه كي تكون مخدومه مليح. ان شاء الله راح تعجبكم الطريقه تاعي. اذا العجين نفتحوه بطريقه الجر. معليش هيا. اذا نفتح العجينه بيدي، شوفوا كيفاش تجبد عادي. ان شاء الله تعجبكم هذه الطريقه، يعني ما فيها لا دليك لا تعب، ما فيها والو، والنتيجه ان شاء الله راح تعجبكم بزاف. نديروا شويه زيت. اذا نديروا العجينه بهذه الطريقه، زيت من هذه الجهه يعني وسقموها مليح ماذا بكم. اذا راح نجيب التكتوكه تاعي بصل وطماطيش نديرها في الوسط. كيطيب. اذا راح نطبق من هذه الجهه كما راكم تشوفوا، ومن هذه الجهه بهذه الطريقه. اذا راح ندير الزيت في المقله ونطيبها امامكم وتقدموها على شكل مربع. نديروا شويه الزيت من فوق ماشي بزاف. هذه هي الحاجب تاعي. والان راح نطبق لكم المسمن بنفس العجين هكذا، ما ندوش وقت بزاف. يعني درت لكم وحده محاجب وراح نزيد لكم وحده تاع المسمن كما قلت لكم. فتحوا العجين كما الطريقه، زيدوا الزيت، نقلب العجينه تاعنا. اذا نشوف هذه النار تكون قليله، ما تكثروش النار بزاف،
ونبداو نجبدو في العجين. العجين يتجبد يكون مخدوم مليح راح تنجحي فيه. انا راح نقطع لي شويه معليش بهذه الطريقه. اذا نبدا نطبق بهذه الطريقه، نحاولوا كيفاش نسقموها. وحطوا عينيكم على المحاجب ما تنساوهمش. راح نزيد نطبقها ونزيد نفتحها، نسقموها على شكل مربع. نزيد نفتحها باش تولي رقيقه. هذا في حاله المسمن، لكن المحاجب لا، لانه راح تخرج لك الحشوه. لكن في المسمن لا معليش، سقميها مربع. اذا ها هو المحاجب. راح ندني لكم الكاميرا للمقله باش تشوفوا مليح. اذا ها هي المحاجب تاعي راهي طيب. شوفوا كيفاش جاو ما شاء الله. خلوهم يطيبوا مليح. هاهم الحاجب تاعنا بعد ما طابوا. الان راح نوري لكم مسمن. ندير شويه تاع الزيت ونحط المسمن تاعي في المقله ونسقمو بيدي. عاودوا رجعوه مربع. ندير له شويه زيت من فوق. ونقلبوه. ها هو العجين راح يجي ناجح معكم باذن الله. راح تعجبكم الطريقه اكثر. نزيد نقلبها. ها هو مسمن، شوفوا كيفاش جا. كاين بزاف يسقسوني يقولوا لي عطينا طريقه تاع المسمن اللي بطريقه سهله، يعني ما ندلكوش. ها هي الطريقه، ان شاء الله تعجبكم وتنجحوا فيها كامل. اذا ها هو المحاجب. انا حكتفي بالتصوير. ها هما المحاجب وها هو المسمن تاعنا كيما راكم تشوفوا. شوفوا شحال خفيف. راه سخون. اذا الى عجبتكم الوصفه تاع اليوم ما عليكم غير ديروا لي جيم لا فيديو. كما تقدروا تشاركوا في قناتي حتى يصلكم الجديد، وتقدروا تتابعوني على صفحتي على الفيسبوك شهيوات ام وليد. والى الملتقى مع وصفه سهله، يعني نقدر نجرب كيفاش نسهل لكم الامور في الطبخ. والى الملتقى ان شاء الله.